Salam alaikum. في هذا الفيديو هذا غنتكلموا على le circuit économique et l'équilibre économique. Alors dans cette vidéo, on va définir le circuit économique, on va découvrir les agents économiques et on va terminer avec un petit exercice d'application. Alors أول حاجة غادي نبداو بها la notion du circuit économique. Alors كما كنعرفوا أن جميع لي زاجون ايكونوميك او الفاعلين الاقتصاديين كتربط فيما بيناتهم مجموعه من العلاقات ديال التبادل. هاد المجموعه ديال العلاقات او مجموعه العمليات اللي كتوقع ما بين لي زاجون ايكونوميك في واحد ليكونومي كنسميوها لو سيركوي ايكونوميك اللي هو واحد لو شيما سامبليفيي كي تراس à l'aide de flèches la direction et le sens des opérations. يعني واحد لو شيما اللي كنستعملوا فيه دو فليش متعلق بلي فلو غيال وفليش متعلق بلو فلو مونيتير. شوف واحد ليكزامبل. عندنا دو اجون ايكونوميك اللي هما لي ميناج و لي زونتربريز. ميناج il offre un flux réel اللي هو le travail l'entreprise و l'entreprise في المقابل donc في la contrepartie كتverser le ménage un salaire qui représente ليا واحد le flux monétaire. Donc عندي un flux réel ou physique et un flux monétaire. Donc le circuit économique واحد la représentation ديال les flux monétaires et réels اللي كتربط ما بين les agents économiques. نشوفوا دابا لي زاجون ايكونوميك اللي عندنا au niveau de l'économie. عندنا les institutions non financières يعني les entreprises. donc بالنسبة les entreprises هما ce sont des entités اللي الهدف ديالها او لا المهمة ديالها ولا la fonction ديالها c'est la production de biens et services non financiers marchands. biens et services non financiers marchands. Donc la fonction principale des entreprises هي الإنتاج ديال السلع وديال الخدمات غير مالية والهدف موراها تحقيق الربح. donc هذه هي يعني les entreprises أو les institutions non financières. كيجيو من بعد les institutions financières. هادو ce sont des sociétés اللي النشاط ديالها كيعتمد على la fourniture des services financiers marchands. هنا les institutions financières أو الأبناك وداخلين معهم حتى les assurances. هنا ils vont fournir des services financiers marchands. Par exemple, lorsqu'un ménage il veut acheter par exemple un appartement ما عندوش فلوس donc كيمشي لا بنك باش كياخد un crédit. donc هذاك le crédit c'est un service financier marchand. علاش marchand؟ لأن الهدف من وراه تحقيق الربح اللي هما الفوائد أو les intérêts. عندنا les ménages اللي هما حنايا اللي هما les occupants d'un même logement qu'il ait ou non des liens de parenté. يعني مجموعة ديال الأشخاص كيعيشوا تحت سقف واحد اللي كتربط بيناتهم أو لما كتربطش بيناتهم علاقة ديال القرابة. بحال باغ اكزومبل الجمعيات حتى هما سو سون دي ميناج لأن اللي مشيتي للجمعيات كاين تجمع ديال واحد المجموعة ديال الأشخاص تحت سقف واحد وغالبا ما كتكونش صلة قرابة بيناتهم. دونك هادو هما لي ميناج. والمهمة ديال لي ميناج هي لا كونسوماسيون. المهمة الرئيسية ديال لي ميناج هي لا كونسوماسيون. كما المهمة ديال لي زونتربريز او لا فونكسيون ديال لي زونتربريز سي لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس. لا فونكسيون ديال لي ميناج سي لا كونسوماسيون. كاين ايضا لي زادمينستراسيون بوبليك. les administrations publiques أو الإدارات العمومية هادو ce sont des organismes publics يعني تنظيمات عمومية أو منظمات عمومية اللي نقدروا يعني نقولوا بأن كتمثل في ليطا أو لي كوليكتيفيتي لوكال. هادو أو الجماعات المحلية يعني الدولة أو الجماعات المحلية هادو ils produisent des services non marchands يعني
كينتجوا المهمة ديالهم هو الإنتاج ديال خدمات ولكن غير ربحية. بحال باغ اكزومبل اللي كتوفر لك الدوله الاناره، لي غوت باغ اكزومبل، او لا كتبني لك مثلا سبيطار فاش كداوى، او لا كتبني لك مثلا مدرسه. هنا الدوله ما كتربح معك حتى شي حاجه. دونك هاد لي سيرفيس اوفير باغ ليتا ils sont offerts à titre gratuit. عندنا لو ريست دو موند. لو ريست دو موند هو العالم الخارجي. هذا العالم الخارجي كيتكون من جميع لي زاجون ايكونوميك، يعني اللي على برا وعندهم علاقه اقتصاديه كتربطهم مع المغرب باغ اكزومبل. يعني جميع لي زاجون ايكونوميك اللي خارج الحدود ديال المغرب كيتسماو لو ريست دو موند. دونك لا فونكسيون ديال لو ريست دو موند سي ليكسبورتاسيون اي لي زامبورتاسيون. حنا كنديرو لي زامبورتاسيون مع لو ريست دي موند وكنصيفطوا لهم لي زيكسبورتاسيون. دابا غنشوفوا ليكيليبر امبلوا ريسورس. دونك بالنسبه ليكيليبر امبلوا ريسورس، كما كنعرفوا ان لا برودكسيون الانتاج، يعني المنتوجات اللي تصنعات عندنا في البلاد ديالنا زائد الواردات اللي تجينا من برا، هادو كيشكلوا لنا لي ريسورس دو ليكونومي، لي ريسورس ا ليكونومي ناسيونال. دونك هادو هما لي ريسورس: الانتاج الوطني زائد الانتاج الخارجي، يعني لي زامبورتاسيون الواردات اللي كتجينا من برا، هادو كيتسموا دي ريسورس. هاد لي ريسورس ما غاديش يبقاو محطوطين غير هكاك، اي سون امبلويي. فاش فين غادي نستعملوهم؟ غنستعملهم بعدة طرق. شي كيمشي لا كونسوماسيون، سوا ديال لي ميناج او ديال لي اسوسياسيون ايتترا. واحد شويه كيمشي لانفستيسمون، وشي حاجه كتمشي لي زيكسبورتاسيون، ولا بقات شي حاجه كتبقى عندنا في ستوك كون فارياسيون دو ستوك. دونك عندنا لي ريسورس اللي هما برودكسيون، امبورطاسيون، وعندنا لي زومبلوا يعني الاستعمالات ديال دوك لي ريسورس كيتستعملوا في لا كونسوماسيون، في الانفستيسمون، لي زيكسبورتاسيون او فارياسيون دو ستوك. وهنا غتجينا العلاقه التاليه اللي هي لا برودكسيون زائد لامبورطاسيون كتساوي الكونسوماسيون زائد الانفستيسمون زائد الفارياسيون دو ستوك زائد لي زيكسبورتاسيون. نشوفوا واحد ليكزامبل، واحد التمرين تطبيقي. قال لك اون ايكونومي اوفيرت سور لو ريست دو موند كومبورت 4 اجون. يعني عندنا 4 لي زاجون ايكونوميك qui sont ouverts sur le monde. عندنا les ménages, les administrations, les entreprises et le reste du monde. Ces agents réalisent les opérations sur les biens et services suivants. Donc, ils vont réaliser des opérations sur le marché des biens et services. Dans la production, l'investissement public, consommation, investissement privé, exportation, importation. Les agents, même ces agents, ils vont effectuer des opérations de répartition. لان هاد العمليات اللي جاو هاد العمليات اللي غنقولوا دابا سو سون دي اوبيراسيون دو ريبارتيسيون ديال هذيك لا فالور اجوتي. باغ اكزومبل لي ميناج غياخذوا ان سالير دو 3000، لي زادمينستراسيون ils vont verser au ménage un traitement bien un salaire de 1140. Versement des entreprises aux administrations, impôts, cotisations sociales, يعني les impôts اللي غادي يعطيو les entreprises les administrations القدر ديالهم هو 1660. وعندنا لي زامبو ديريكت فيرسي باغ لي ميناج. دابا لي ميناج غيخلصوا لي زادمينستراسيون على شكل ضرائب ب 430. اول حاجه غنديروا داك لو طابلو ديال امبلوا ريسورس وغنشوفوا فين هما لي زومبلوا وفين هما لي ريسورس في هذا المثال هذا. لي زومبلوا هما الكونسوماسيون 3550. عندنا لانفستيسمون بوبليك او الاستثمار العمومي كيتقدر ب 1100. عندنا انفستيسمون بريفي يعني انفستيسمون ديال لي زونتربريز القدر ديالو 670. وعندنا لي زيكسبورتاسيون القدر ديالها 1370. بالنسبه لي ريسورس اللي قلنا هما البرودكسيون 5300. وعندنا لي زامبورتاسيون 1390. الى حطوا معايا غادي نجمعوا لو توتال غادي يعطينا une somme de 6690.
وحتى بالنسبة لي غوسوس غيخرجوا لنا 6690. دونك كنستنتجو أن لي زومبلوا سون إيغال أو غوسورس. نشوفوا دابا لو سيركوي ايكونوميك اللي غيربط ما بين لي زاجون ايكونوميك في اطار ديال لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. الوغ عندنا لي زاجون ايكونوميك اللي هما لي زونتربريز، عندنا لي زادمينستراسيون، عندنا لي ميناج، وعندنا لو ريست دو موند. بالنسبه لي زونتربريز لا برودكسيون ديالهم 3500، الاستثمار ديالهم في لو مارشي دي بيان اي سيرفيس 670. عندنا لي ميناج ils vont consommer 3500. لي زادمينستراسيون بوبليك غيستثمروا في لو مارشي بواحد القدر ديال 1100. عندنا لو ريست دي موند غيجيونا منو دي زامبورطاسيون 1390، وغنديرو دي زيكسبورطاسيون لو ريست دي موند 1370. بالنسبه لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون عندنا لي زونتربريز ils vont verser au ménage un salaire de 3000. بالنسبة les administrations ils vont verser au ménage un traitement ديال 1140. et ils vont recevoir les impôts من les ménages ب 430. et les entreprises ils vont verser aux administrations un montant d'impôt qui s'élève à 1660. donc هذه c'est une représentation ديال le circuit économique اللي كيجمع ما بين هاد 4 لي زاجون ايكونوميك في الاطار دون لو كادر دو مارشي دي بيان اي سيرفيس. دونك بخلاصه كان هذا يعني لو دوزيام شابيتر ديال لو سيركوي ايكونوميك. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فو زامي باش يستافد اكبر عدد من التلاميذ. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.